अगर खोले हैं दे मां खोले رياض الجنة هذه حديقة سلام بشكل خير روضة أيضا روضة رسول صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه من بر رياض الجنة ما توقفوش تعال عشان ما تمشوا ربنا آتنا في الدنيا حسنة مخامخ رياض الجنة ذا توليس Okay, look, I'm going to ask you. جالي حكاية سوق كيدي Let me ask. Let these two. حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا السلام عليك يا أبا بكر السلام عليك يا عمر السلام عليك يا أبا بكر السلام عليك يا عمر السلام